من 10 سنين صار شي كتير كبير بسوريا. في حلم انولد بعد أكثر من 40 سنة من كوابيس الرعب ورابوس عيلة الأسد. وقتها اكتشفنا إنه إلنا صوت فينا نسمعه لكل العالم، وإنه حبالنا الصوتية مانا مقطوعة، وفينا نقول لا للظالم. بس مقابل هذا الصوت دفعنا ثمن كتير كبير ولسه عم ندفع. يا ترى كوابيسنا أكلت أحلامنا؟ البيوت السورية صارت مخازن للقصص والحكايات والأوجاع. 10 سنين من القهر والألم والأمل، فترة يمكن تكون طويلة فيها أحداث وتفاصيل كتير كبيرة، بس بزحمة كل هالأحداث اللي عشناها وشفناها في قصص بتبقى عالقة بالأذهان ما بتروح قد ما حاولنا ننساها أو نتناساها. بعام 2016 قصف الطيران الحرب الروسي أحد الأحياء السكنية بمدينة زملكة بالغوطة الشرقية، اللي كانت بالأساس محاصرة من أكثر من 4 سنين، ما بيدخلها لا غذاء ولا دواء ولا أي شيء من مقومات الحياة. بسبب هذا القصف صارت مجزرة كتير بشعة، ناس تحت الأنقاض ومقتولين بالطرقات. سيارات الإسعاف حاولت تسعف الجرحى والمصابين للمشافي الميدانية. على باب المشفى صادف أحد المسعفين زلمي شايب ومهدود حيله، حامل بنت عمرها بحدود ال7 سنين وماشي فيها على مهله. قال له: عمي بتحتاج شي؟ بتحب ساعدك بشي؟ بتحب ناخذ الصغيرة على طبية تاني؟ قال له: لا عمي ما في داعي، أخذها على الجنة إن شاء الله، بس حابب إنه أخذها لعند أمها تودعها للمرة الأخيرة. قال له: طيب عمي بتحب وصلكن لهونيك؟ رد عليه الأب بحرقة قلب وكسرة خاطر وقال له: يسلموا إيديك، بس حابب أتمشى مع بنتي للمرة الأخيرة بحياتي. بالذكرى العاشرة للثورة ما لازم ننسى أبداً الطريق الصعب الطويل اللي مشي الأب مع بنته، ومع كل خطوة بنخطيها بالثورة لازم نفكر إنه هالخطوة طريق العدالة لهالبنت وأبوها أو لا. بشارع من شوارع الشام بعام 2013 طلع معتقل من فرع إدارة أمن الدولة، اللي هو واحد من أكثر أفرع النظام إجرام ووحشية. طلع بعد أكثر من 7 شهور سجن، منهم حوالي 50 يوم بالمنفردة. وهو عم يمشي بالشارع كان عم يهلوس بمجموعة أرقام، حاول يحكي مع أكثر من حدا، بس بسبب حالته خافوا منه وتركوه. حتى اجا زلمه كبير شوي بالعمر وحاول يساعده، وبعد ما هداه فهم انه بده تليفون، وهي الارقام اللي عم هلوس فيها هي رقم لتليفون ارضي بده يتصل عليه. فعلا اتصل الرجل بهذا الرقم وعطاه التليفون. كان المعتقل عم يحاكي وحده ويقول لها: انت مين؟ انت مين؟ بدي امي، اعطيني امي بسرعه. وبعدها صار يتأتئ كتير ويبكي. أخذ الزلمة الموبايل من إيده ليحكي مع السيدة، لقاها عم تبكي. قال لها: أختي أمه للشاب ويني؟ بده يحكي مع أمه، عم يسأل عنها. قالت له: يا ابني أنا أمه، وما عم يعرف صوتي. قال لي هذا الزلمة تخيل إنه أول صوت سمعه هالشاب بحياته، ويمكن أكتر شي سمعه بحياته ما عاد عرفه بعد ما طلع من المعتقل. بالذكرى العاشرة للثورة ما لازم ننسى ولا للحظة إنه اللي بقيوا عايشين من المعتقلين في منهم نسيوا حتى أصوات أمهاتهم وأحبابهم كرمال يكون إلنا صوت. في شاب كان عم يدرس بكلية الطب، واضطر قبل ما يتخرج انه يصير طبيب بوحدة من المشافي الميدانية بمخيم اليرموك جنوب العاصمة دمشق. في مرة كان لحاله هو ممرض، وصارت مجزرة كتير بشعة
بمنطقتهم، ولأنه إجاهن أعداد كبيرة من المصابين والشهداء والحالات كانت خطيرة، اضطروا هن الاثنين إنه يختاروا الحالات اللي فيها أمل أكثر من غيرها وما بتحتاج لمواد طبية كتير من شان يعالجوها. وهن عم يعملوا هالعملية الصعبة والثقيلة وعم يوقفوا قدام 1000 سؤال وسؤال. فجأة الطبيب شاف الممرض عم يبكي وعم يحاول يحبس شهقته. سأله: خير، في حدا من قرايبينك يعني؟ رد عليه الممرض وهو عم يأشر على واحد من المصابين اللي تركوهن، وملامح المصاب منها واضحة من كتر الدم والإصابات. قال له: ما هذا أخوك الكبير أبو عادل؟ قرب الطبيب لعند المصاب، مسح الدم عن وجهه، باسه من راسه وقال له: سلم على الغوالي يا أبو عادل، سلم على الغوالي. بعدها مسح الدكتور دموعه بسرعة وطلع بالممرض وقال له: يلا خلنا نكمل ونشوف شو في جرحى ممكن يضلوا عايشين. بالذكرى العاشرة للثورة لازم نتذكر منيح هذا الطبيب وكل شخص ما خلى العجز واليأس يسيطروا عليه بلحظة مفصلية وأساسية من لحظات الإنسانية والثورة. لذلك يا جماعة، بعد هال10 سنين أي خطوة لورا هي دعسة فوق جثة شهيد أو صوت أو تضحية أو همة أو أمل. كل تراجع هو خيمة جديدة وشهيد جديد ومعتقل جديد ونزوح جديد، وكل لحظة تنازل مننا منكون عم نوقع على قرار قتلنا واعتقالنا وتهجيرنا واستعبادنا، ويمكن ما عاد في شي يعوض كل هالخسارات إلا الحرية والعدالة. 10 سنين ثورة ولسه لحلمنا بقية.